الوشوشة وفتح السمع وطنين الأذن. هكلمكم النهاردة بكل صراحة، والكلام ده لكل الزهريين والروحانيين. وزي ما قلت قبل كده، كل من هو زهري فهو روحاني. وهقولك على معلومات هتفيدك جدا في حياتك الروحانية، حتى لو مصاب وعندك أسحار. وبالمناسبة، في ناس كتير اشتكت من طنين الأذن، سواء في الأذن اليمين أو الأذن اليسار. في طنين في الأذن بيكون ساعات مرض عضوي وليس مرض روحاني. مش شرط يكون كل طنين في الأذن يكون مرض روحاني، وارد إن يكون مرض عضوي. في مشكلة مثلا في عصب السمع، في مشاكل في السمع. وأنا هقولك دلوقتي إزاي تفرق بينهم، وهقولك إزاي تمنع أي طنين في أذنك من أي جن. وهقولك على الطريقة الصحيحة لفتح الوشوشة، لأن الأيام دي في طرق كتير منتشرة على السوشيال ميديا ولكن بطريقة خاطئة ومدمرة. وهقولك الطريقة الصحيحة لفتح السمع والطريقة الآمنة لفتح السمع عن طريق روحانياتك. تابع معايا واسمع الحلقة للآخر عشان تفهم كل حاجة، ما تخليش حد يضحك عليك. وأتمنى الدعم والتشجيع لأقدم المزيد. وكل واحد متابعني وبيستفاد من العلم اللي بقدمه، ادعم القناة بلايك، واعمل مشاركة للفيديو، واكتب كومنت لينتشر ويستفاد أكبر عدد من الزهريين والروحانيين، وتاخد ثواب زيك بالظبط. اللي أول مرة يسمعني يعمل لايك ويعمل اشتراك للقناة ليصلك كل ما هو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الباحث والمعالج الروحاني إسلام زهران. أهلا بكل متابعين القناة، وأهلا بكل الزهريين وبكل الروحانيين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، نبدأ على بركة الله وعلى بركة سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. على فكرة، طنين الأذن بنسبة 40 أو 50% بيكون مرض عضوي، وفي حالات كتير جدا عندها أسحار وعوارض عندهم طنين في الأذن بسبب أذى روحاني، سواء كان حالة مرضية أو حالة عضوية. الموضوع خطير جدا جدا جدا. وبالنسبة للناس اللي عندهم طنين في الأذن عن طريق مرض روحاني، هكلمك عليها دلوقتي، وهقولك فتح السمع والوشوشة بيكون ازاي بعيد عن طنين الأذن، الإصابة يعني. بص يا طيب، ركز معايا. طنين الأذن نقوله مثلا بنسبة 50% مرض عضوي، يعني مرض طبي. ممكن يكون خلل في العصب السمعي، عصب بتاع السمع. ممكن يكون في مشكلة في طبلة الأذن، الله أعلى وأعلم. الطب هو اللي يحدد. إنما الشخص اللي عنده طنين في الأذن عن طريق أذى روحاني، ده في الغالب أو بنسبة 99% عنده أسحار، أو عنده لبس، أو مس، أو أي عوارض في جسمه. لازم يكون عنده حاجة من الحاجات دي. المقصود لازم يكون عنده أذى روحاني، بناء عليه بيتم فتح السمع بطريقة مؤذية ومدمرة للشخص المصاب، وبيطلق عليه طنين الأذن. فبيجي جن ساحر عن طريق السحر، او عن طريق اللبس، او عن طريق المس، او عن طريق اي عارض من العوارض ايا كانت. بيجي الجن الساحر من طرف السحر او من طرف الحاجة اللي جاي منها، ويقوم فاتح السمع عند الشخص بطريقة خاطئة ومؤذية، لانه هو في الاول وفي الاخر جن سفلي مؤذي. القصة دي بتحصل سواء في الاذن اليمنى وسواء في الأذن اليسرى، ولكن في الأذن اليسرى أكتر. يعني نادر لما تلاقي واحد بيشتكي من الطنين في الأذن اليمين، تلاقي الأغلبية بيشتكوا من الطنين في الأذن اليسار. ساعات كتير الطنين بيختفي، ويبص الشخص يلاقيه راجعله تاني، ويظهر تاني ويختفي تاني، وهكذا. ده عبارة عن جن موجود بيفتح لك السمع، سواء جن مسلم عاصي أو كافر أو ملحد أو يهودي أو أيا كان ديانته. تمام. هو كده بيخترق سمعك وبيحاول يعمل لك تواصل سمعي، لكن بيكون خطير جدا. ولو انت انسان روحاني او زهري، خلي روحانياتك تكشف على الجن الساحر، ويمسكوه ويتقبض عليه او يمشوه، لان ده طبعا بيكون خطر عليك جدا. ولو الجن الساحر ده تمكن في فتح السمع بنسبة 100%، الشخص ده حتما هيموت وهيتجنن وهيمشي يكلم نفسه. ودي بتبقى آخر مرحلة وأخطر مرحلة، وبتكون حالات مستعصية جدا. إنما في الطبيعي الجن الساحر
اللي بيجي من طرف السحر او من طرف اي عوارض عشان يفتح السمع، الاغلبية بيفتح السمع في الاول بيبقى فتح جزئي، يعني بيعمل تواصل سمعي، وده بيكون ارحم شوية. ان لما بيتم فتح السمع عن طريق جن ساحر جاي من سحر او لبس زي ما قلت او مس او اي عوارض، بيفتح السمع فتح كلي سواء في الاذن اليمين او الاذن اليسار، خلي الشخص زي المجنون بالظبط وبيكلم نفسه. زي في ناس كتير بنشوفها في الشوارع وفي اماكن كتير بتلاقيهم ماشيين يكلموا نفسهم، ناس مجاذيب. اغلب الناس دي زي دي بيكونوا مصابين اصابات مدمرة، وبيتم فتح السمع عندهم عن طريق جن ساحر زي ما قلت لكم دلوقتي، وبيوصل لمرحلة الجنون، لان السمع بتاعه بيتفتح على عالم الجن، بيسمع عالم الجن، بيسمع كلام وبيسمع ضحك، بيسمع ناس بتهزر، ناس بتعيط، ناس بتصرخ، بيسمع أصوات لا يتحملها، يعني حاجات مش موجودة في العالم بتاعنا، بيسمع حاجات غريبة موجودة كلها في عالم الجن، لأن السمع عنده اتفتح على العالم بتاعهم. فهنا البني آدم ما بيتحملش، مفيش شخص ما عنده القدرة يتحمل يسمع الأصوات دي مهما كان. يعني واحد يقول لي معنى كده فتح السمع أو الكشف عن طريق السمع كله تلبيس وغلط في غلط؟ لا، أنا ما قلتش كده. يقول لي امال انت هتقول لنا ازاي فتح السمع؟ ما انت بتقول فتح السمع في طريقة صحيحة لفتح السمع عن طريق روحانياتك. هقول لك عليها، بس حبيت انبهك عشان انا عارف انت قاعد بتفكر في ايه وعايز تقول ايه. فتح السمع في ناس كتير جدا تقول لك انا هفتح لك السمع، وفعلا ممكن يفتح لك السمع وتسمع. ازاي الموضوع ده؟ اولا بيكون بتوكيل عليك. لو قال لك انا هفتح لك السمع وفعلا بدأت تسمع، اعرف ان الشخص ده عمل توكيل عليك من جن ان هو يتكلم معاك ويفتح لك السمع وتسمع صوت واضح وهو بيكلمك. على فكرة الصوت بيكلمك في عقلك، صوت بيكلمك في راسك طول الوقت، اكنك بالظبط بتسمع واحد بيكلمك من غرفة تانية جنبك، او بيكلمك من مكان في بينك وبينه زي حيطة، او بتسمع كلام زي صدى صوت وتحس ان صدى الصوت ده بعيد عنك شوية، وتحس ان هو انسان عادي بيكلمك، يضحك معاك، يهزر معاك، يروح يجي فوق تحت، وتلاقي الشخص اللي اتفتح عنده السمع ده تلاقيه مبسوط قوي في البداية وفرحان قوي والدنيا حلوة معاه، وبعد كده يقول لك الحق في حد بيكلمني، زي الملبوس بجن بيكلمه في راسه وبيسمع صدى صوت. وعلى فكرة معظم الناس السحرة والدجالين والمخاويين بيسمعوا عن طريق الصوت، يعني حاجة بتكلمه في أذنه وبتبقى في الشمال بنسبة 99.5%، صوت بيكلمه داخل العقل نفسه، ده بيتعمل توكيل معين على الشخص ده وفعلا بيسمع. كان في حد بيكلمه، وعلى فكرة 100% بيكون كشف الجن ده غلط في غلط، وبنسبة 100% الكشف غلط. مستحيل يديك كشف صح في حالة علاج ويقعد يشتغلك اشتغالات كتير ويقعد يلف ويدور بيك، وحضرتك ما تعرفش ان يعني الجن ده موكل عليك. ده جن ساحر كافر سفلي، سواء يهودي هندوسي مجوسي اي ملة، وبيبقى الاكتر منهم مسلمين عصاة. تمام، هو في الاصلا في الاساس جن كافر وهيدمرك، يعني هيدمرك، يعني انت نهايتك محتومة، هتكفر بالله وفي نفس الوقت هتتدمر صحيا، غير الوسواس اللي هيبقى عندك هيجيلك في دماغك، غير الشك، غير كل تدمير في حياتك هيحصل. وفي ناس كتير عملت كده، يروحوا للشيوخ او يروحوا للشيخ يكلموه يقول لك انا عايز افتح السمع، الشيخ يقول له ماشي انا هفتح لك السمع، ادفع 5000 جنيه، ادفع 10000 جنيه، ادفع $500، والمعلم يدفع والشيخ يعمل توكيل عليه بفتح السمع. تمام، يبقى انت كده دفعت فلوس ودمرت نفسك. عارف ليه؟ لان من الصعب جدا تلاقي حد يقفل لك السمع. تمام، لازم حد عنده علم وبيفهم هو اللي يعرف يقفل لك السمع. وفعلا حصلت مع واحد وكلم شيخ وقال له هفتح لك السمع بعد ساعة. متخيلين؟ ساعة واحدة فعلا السمع بدأ عنده يفتح. 4 أيام ما كانش متحمل،
بعد 4 ايام قال لك ادفع فلوسي كلها واللي قدامي واللي ورايا، بس حد يقفل لي السمع. انا مش متحمل، لا بينام ولا بياكل ولا بيشرب ولا بيعمل اي حاجة في حياته. حياته وقفت. المشكلة ان الشخص ده اتفتح عنده في الاذن اليمين والاذن الشمال الاتنين، يعني كارثة كبيرة. فانا بحذر الناس من اي حد يقولك افتح لك السمع. الطريقة التانية، انت اللي تحاول تفتح السمع بنفسك. ازاي الكلام ده؟ هقولك ازاي. ان حضرتك تقعد تقول اوراد عشان يحضر معاك جن الوشوشة، زي ما بنشوفه طرق كتير جدا على التيك توك بالذات، عشان يفتح لك ايه السمع. وطبعا كلمة وشوشة دي منتشرة جدا على السوشيال ميديا كلها اليومين دول بالذات. شيخ يقولك اعمل الطريقة دي، يعني مثلا ممكن يقولك قول الاوراد دي مثلا بالليل في وقت معين، او في ساعة معينة، تمام، في ساعة كذا بعدد معين وبطريقة معينة. ويقول لك ايه، يقول لك على قراءة قرآن برضو وصلاة، يعني بيدخل قراءة القرآن والصلاة، ويقول لك اطلب من جن الوشوشة يحضر معاك. طبعا ضحك وخداع بالقرآن وبآيات الله وبالصلاة، وانت كده بتستجلب جن. وعلى فكرة جن الوشوشة بيكون من قبائل خطيرة جدا جدا جدا، ممنوع اساسا اي حد يستجلب جن منهم. احذر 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 تعمل كده ابدا. اوعى حد يقول لك اقرأ قرآن كريم مثلا الساعة 12 بالليل، او البس ابيض مثلا، او خليك في غرفة لوحدك وما يكونش حد فيها، وما يكونش متعلق صور فيها، واخد بالك انت، وما يكونش في كذا وكذا. انت بتلاقي نفسك بالتهلكة، بتهلك نفسك مع قبائل جبابرة في العالم السفلي. القبائل دي لو حد حضر معاك منهم بيلبسك تماما، بيلبسك لبس كامل، لبس كامل، وانت مش عارف حاجة ومصدق شخص ساحر، او شخص اساسا كافر سفلي، شخص ملبوس. ملبوس، والملبوسين ايه بسم الله ما شاء الله كتير، عاملين معالجين، ما علينا. ويوصلك للتدمير الشامل. يعني واحد ممكن ساحر يعمل عليك توكيل بجن يفتح لك السمع زي ما فهمتك، ارحم واهون مليون مرة من ان انت تحضر جن الوشوشة يجي لك عشان يجيب لك اخبار الناس، او يكلمك على ده او يكلمك على ده. ده اخطر ما يمكن. انا مش هقول لك تفاصيل القبائل دي ايه بالظبط، ولكن القبائل دي جبابرة شر على الارض بمعنى الكلمة. اسمهم قبائل جواش. ولو حضرتك استجلبت منهم وشفت الجن اللي بيحضر للوشوشة مش هتستحمل تشوفه. شكله رهيب جدا ومرعب جدا جدا. وعلى فكرة قنوات كبيرة ومعروفة على اليوتيوب وعلى التيك توك، وفي منهم شيوخ كبيرة ومعروفين ومربيين دقنهم، وبيطلع يقولك تحضير جن الوشوشة، بيلعبوا بالناس. وعلى فكرة جن الوشوشة كمان غير انه هو مدمر ليك، كشفه الوحيد الصحيح وبيبقى بنسبة بسيطة برضو اللي هو بيكشف على عورات الناس فقط لا غير. يقول لك مثلا اذني مع فلانة، ده فلان زنى مع فلانة، اصل فلانة كانت قاعدة مع فلان وفي المكان الفلاني وكذا وكذا. ايه اللي حصل بين الراجل وزوجته في الوقت ده وفي المكان ده؟ وحاجات كلها شركية في شركية وتدخلات في شخصيات البشر، اللي هو يبقى صادق معاك فيه بنسبة برضو 50%. اللي بيحصل بالتفصيل الممل، واخد بالك، وعن تجارب ناس وقعت في القصة دي وعن تجارب علاج. فياريت الناس تاخد بالهم. اللهم بلغت اللهم فاشهد. الطريقة الصحيحة لفتح السمع عن طريق روحانياتك، ركز معايا وافهم الكلام. اولا لو انت روحاني او زهري اعمل الطريقة اللي انا هقولك عليها دلوقتي. اعمل توكيل لكبير روحانياتك بفك الحجاب الحاجز اللي على اذنك اليمين. خلي كبير روحانياتك يكشف على الحجاب الحاجز اللي على اذنك اليمين ويتأكد هل عليه طلاسم ولا لا. ركز معايا في كل حرف بقوله، محدش هيقولك الكلام ده، تمام. خليه يكشف على الحجاب الحاجز على اذنك اليمين، يشوف عليها طلاسم ولا لا. لان اغلب الزهريين والروحانيين جن السفلي بيستهدفهم بيعمل لهم طلاسم على الاذن اليمين بالذات عشان كشف السمع ما يتفتحش عندهم، عكس طبعا اللي هم بيفتحوا له السمع منهم لنفسهم وبيأذوه.
وطبعا بتبقى الأغلب في الأذن الشمال زي ما قلت من شوية. فلو كشف لقى فيه طلاسم، لو انت كشفت ولقيت فيه طلاسم على الحاجز أو الحجاب الحاجز اللي على الأذن اليمين، خليه يفك الطلاسم، يعمل له توكيل بفك الطلاسم، وبعد كده يفتح السمع فتح جزئي. طبعا انت في البداية ما تقولوش اكتر من كده، هو اضرب اللي هو بيعمله كبير روحانياتك. تمام، هو هيفتح لك السمع فتح جزئي، انت ما تطلبش منه يفتح السمع فتح كلي. وممكن لو طلبت منه يفتح لك السمع فتح كلي ممكن يرفض، او مش يرفض بمعنى يرفض، يقول لك غلط عليك. انت لازم تنتبه لكبير روحانياتك، ما تمشيش بمزاجك في الاول، ما تمشيش بمزاجك ودماغك لو في حاجة مش فاهمها. تمام، هو في الاساس محب ليك وخايف على مصلحتك وعارف الصح فين والغلط فين، فانت لازم تسمع له وتشوف هو بيقول ايه. بس اولا تبقى متأكد ان ده كبير روحانياتك، مسلم صالح موحد بالله ورسوله. وعلى فكرة عشان تبقى فاهم، ساعتها هتسمعه هو بس، مش هتسمع اي جن تاني. وهنا الفرق بين فتح السمع الصحيح عن طريق روحانياتك، وحط تحت دي مليون خط، عن طريق روحانياتك، والفرق بين السمع عن طريق الوشوشة وعن طريق التلبيس. هنا لما روحانياتك بتفتح لك السمع، هنا انت بتسمع كبير روحانياتك بس فقط لا غير، ما بيختلطش عليك الامر في اي حاجة، مفيش غيره هو الوحيد اللي هيقدر يكلمك. الفرق طبعا كبير جدا لما يتفتح عن طريق الوشوشة او عن طريق التلبيس، بيتفتح لك السمع فتح كامل زي ما فهمتك. وعلى فكرة جرب كده وقول له افتح لي السمع في الأذن اليسار، هيرفض. ركز معايا، هيرفض رفض تام، لأن الأذن اليسار ممكن يتدخل فيها القرين بالوسوسة أو يتدخل فيها أي عوارض من الجن. وعامة الجزء الشمال ما تستعملهوش نهائي، لأن انت لو عندك أي إصابة ممكن تتدخل في اللي عندك، في الإشارات، في السمع، في أي حاجة في الجزء الشمال بتتدخل فيه وتبوظه فورا. فخليك دايما إشاراتك وكل حاجة ودنيتك كلها في العلم الروحاني استخدمها مع روحانيتك في الجزء اليمين. وبمناسبة الجزء اليمين والجزء الشمال، في ناس كانت بتقول في التعليقات ان كشف الكتابة اللي انا عملت حلقة عليه اللي بيكشف ده القرين. فانا برضو برد عليكم وانا بقول لكم القرين من ربع المستحيلات يتدخل في الجزء اليمين نهائي، انما يتدخل في الجزء الشمال. انا لو حضرتك بص، لو حضرتك بتكشف كشف كتابة وبتكتب بايدك الشمال، كده القرين يتدخل. انما بتعمل كشف كتابة وبتكشف بايدك اليمين زي الناس كلها، وماسك القلم بايدك اليمين، مفيش حاجة تقدر تتدخل الا روحانياتك او مسلمين عصاة. الحاجتين دول اللي هم يتحكموا في اليمين، روحانياتك المسلمين الصالحين الموحدين بالله او المسلمين العصاة. تمام، اللي هم طبعا المرتدين عن الدين اللي انا شرحت عنهم كتير. وطبعا دول انا اتكلمت عليهم قبل كده في حلقات كتير وشرحت قبل كده يعني ايه مسلم عاصي. والمسلم العاصي هو الوحيد اللي بيتدخل في اماكن المسلمين الصالحين، اللي كان مقصود من التعليق. ولكن اللي كتب التعليق بيفكر ان القرين هو اللي بيتدخل في كشف الكتابة، ولكن اللي تدخل المسلم العاصي. يعني حضرتك اللي تدخل معاك في الكشف المسلم العاصي، يعني ممكن يتدخل في الكتابة وانت بتكتب بإيدك اليمين. يعني لازم تتأكد ان الكشاف اللي بيكشف معاك ده مسلم صالح موحد بالله من روحانياتك. اظن كده المعلومة وصلت بوضوح. قفل السمع بقى، ازاي تقفل السمع لو انت مصاب؟ اعمل توكيل لكبير روحانيتك بغلق السمع وغلق الحجاب الحاجز غلق كامل. ان شاء الله بإذن الله هيقفل لك السمع. وقبل ما تقفل السمع شوف في عهود تجديد على الحجاب الحاجز ولا لا. ركز، لو في عهود تجديد فك عهود التجديد الأول، بعد كده اقفل، عشان لو قفلت على كده ممكن يتفتح تاني بسبب عهود التجديد وانت مش هتبقى فاهم حاجة. اللي عجبه الفيديو يعمل لايك ويكتب رأيه في تعليق، واعمل مشاركة للفيديو في جميع الجروبات والمواقع ليستفاد أكبر عدد من الزهرين والروحانيين وتاخد ثواب زيك. واللي أول مرة يسمعني واستفاد وعجبه الفيديو يعمل اشتراك للقناة ليصلك كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.